السلام عليكم ورحمة الله. ماذا يحدث قبل عيد الأضحى من عام 2026؟ تنبؤات عالمة الفلك اللبنانية وسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. هروب 3 رؤساء عرب في مفاجأة لم يتوقعها أحد. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في توقعات لنهاية عام 2026 وقبل عيد الأضحى لعام 26. تقول ليلى عبد اللطيف بأن العالم العربي بات على موعد يشهد فيه حدثا غير مسبوق منذ عقود طويلة. 3 رؤساء دول عربية يغادرون مواقعهم ويهربون خارج البلاد في ظروف غامضة. قالت ليلى عبد اللطيف بأننا قد نسمع خلال المرحلة المقبلة وقبل عيد الأضحى وربما بعده عن ابتعاد بعض رؤساء العالم عن مناصبهم، مما سيفاجأ الرأي العام بين الشعوب، ذلك من أجل اشتعال الحروب والثورات في بعض هذه الدول، وأيضا لعدم السيطرة على الأحداث التي ستحدث فيها وعلى أراضيها. في بداية هذه الرؤية تؤكد عالمة الفلك ليلى عبد اللطيف أن عام 26 ونهايته لن يكون عاما عاديا، وأن التحولات التي ستشهدها المنطقة ستجعل كثيرا من الشعوب تعيش الصدمة الكبرى لعدم توقعها بهذا التغيير. التغيير سيأتي لا محالة بهذه الطريقة، حيث يبدأ المشهد بحسب التوقعات برئيس عربي هو الأول الذي سيفاجئ الجميع باختفاء مفاجئ حتى قبل أن يعلن تنحيه أو يصدر خطابا للشعب، حيث تقول ليلى عبد اللطيف أنني أرى رئيسا عربيا سيصبح حديث العالم بأكمله في نهاية عام 26، وسوف تتجه الأنظار ومعها كل وسائل الإعلام إلى خطاب مهم كان من المفترض أن يعلن خلاله هذا الرئيس عن تغييرات كبيرة وحساسة داخل الدولة وعن تحولات كبرى في المشهد السياسي. وفجأة يختفي هذا الرئيس تماما عن المشهد السياسي بالكامل. يصبح هناك تضارب في الأخبار، وسائل إعلامية وتسريبات تتحدث عن مغادرة مفاجئة لهذا الرئيس خارج البلاد. ضغوط داخلية وخارجية متضاربة وغير معلنة. المشهد يشبه كما تقول ليلى عبد اللطيف في ما حدث في بعض الدول خلال العقد الأخير، لكن هذه المرة سيكون الوضع أكبر وأخطر وأكثر مما أي أحد يتوقع، لأن هذا الرئيس يمسك زمام الحكم منذ سنوات طويلة، يعد من أكثر القادة نفوذا في بلاده. وتضيف ليلى عبد اللطيف بأن يغيب هذا الرئيس وغيابه سيخلق حالة من الارتباك السياسي داخل الدولة، لكن الشعب لن يتحرك بعنف، بل بالعكس ستكون هناك حالة ترقب وانتظار ودهشة وصدمة مما حدث. أما الرئيس الثاني قالت عنه ليلى عبد اللطيف أن هناك دولة عربية أخرى ستشهد خلال نهاية عام 2026 حدثا مشابها، ولكن هذه المرة لن يحدث في هدوء، بل ستندلع مواجهات داخلية وتوترات سياسية وشعبية. فكما تشير التوقعات لم يكن يتوقع أحد أن يغادر هذا الرئيس الحكم بهذه السرعة وبهذه الطريقة، وكان الكل يظن أن البلاد مستقرة وأن الأمور تحت السيطرة، لكن التطورات غير محسوبة. ضغوط اقتصادية واجتماعية تجبره على مغادرة البلاد سرا وبشكل عاجل. وتقول ليلى عبد اللطيف أن هذه الدولة ستشهد انتشارا كثيفا للقوات، انتشارا إعلاميا واسعا يتصدر العناوين. الصحف العالمية أيضا تتصدر عناوين هذا الخبر وهذا الرئيس. أما الرئيس الثالث فهو وفق ذات التوقعات فهو من الزعماء الذين ارتبط اسمهم بالحكم لعقود طويلة
تربى وربى أجيال جيل بالكامل لا يعرف غيره. وكما ترى ليلى عبد اللطيف في هذا التوقع، لن تحدث مواجهات ولن تقع صدامات في تلك الدولة، ولكن ستصدر قرارات مفاجئة ومتحركة من خلال هذه الدولة نفسها تؤدي إلى خروج هذا الرئيس خارج البلاد مرغما، ولكن بلا فوضى. تشير التوقعات إلى أن هذا الحدث سيكون في نهاية حقبة سياسية طويلة وفتح الباب أمام تغيير كامل وشامل في المشهد السياسي داخل هذه الدولة. وتتابع ليلى عبد اللطيف قائلة ومؤكدة بأن المفاجأة الأكبر والتي لا ينتبه إليها كثيرون الآن هي أن الدول الثلاث التي ستشهد هروب أو خروج رؤسائها ليست في أفريقيا، بل جميع هذه الدول في قارة واحدة، في قارة آسيا، ربما دول الخليج. قالت: إن ما أراه الآن يقول أن التغيير قادم سيبدأ من قلب آسيا، من دولة عربية معروفة بتأثيرها السياسي في المنطقة دون دول لم يعتد العالم أن يرى فيها تغييرات بهذا الحجم. ولكن العام نهاية 26 قد يحمل المفاجآت الكبرى. تقول ليلى عبد اللطيف: من يتابع التطورات يدرك أن هناك ضغوطا كبيرة تصل إلى ذروتها. سيكون هذا العام بداية تحول تاريخي في الحكم والسياسة داخل هذه الدول الثلاث العربية الآسيوية. كما تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها للمرحلة المقبلة: أرى قوات أيضا حربية أمريكية أراها تنتشر في عرض المتوسط مقابل سواحل أحد الدول العربية، تستعد للرد أو الهجوم على هدف كبير، انفجار ضخم وكبير. قالت عنه ليلى عبد اللطيف: أراه يضرب عمق المتوسط والأسباب تكون غامضة. أن القارة الأفريقية مقبلة أيضا على حروب ومآسي خلال المرحلة المقبلة. سنرى تكرار لسيناريو حروب العراق وليبيا وسوريا في أفريقيا، مع انتشار كثير من الأمراض والأوبئة في بعض الدول الأفريقية. وتقول أيضا ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها بأن الوطن العربي سوف يشهد موجة من الحروب والخراب والفساد التي يمر بها وتغييرات كبيرة. وأيضا تقول ليلى عبد اللطيف أن هناك بعض المواقف السياسية الصعبة في ليبيا واليمن وتونس ولبنان والسودان. من توقعاتها قالت إن أمريكا ستكون خلال العام مسرحا لأعمال وأحداث كبيرة وموجة غضب تجتاح الشارع الأمريكي. هذه بعض توقعات ما بعد أو ما قبل عيد الأضحى ومع نهاية 2026 من سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.